الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بريء يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رفيع يا معز يا مضل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حافظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا وسيب يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بعيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدع يا معيز يا محيي يا مميت يا محي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا وحيد يا سمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظاهر يا باطن يا ولي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رعوف يا ملك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جميل يا غني يا مغني يا ماني يا زأر يا نافع يا نور يا حدي يا بديع يا بقي يا